السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. هذا الفيديو اللي غادي نشرح فيه واحد الطريقه اللي خولتها لينا اولا واحد الخدمه اللي خولتها لنا وزاره العدل، كيفاش ناخذ السجل العدلي عن طريق الانترنت. يعني كنوفروا بزاف نتاع الوقت وكنوفروا بزاف نتاع المسائل. كيفاش اننا ناخذ السجل العدلي عبر الانترنت في عوض ما نمشي للمحكمة ونطلب ندير طلب تاع السجل العدلي ونعاود نجلس يومان عاد نعاود نرجع للمحكمة باش ناخد السجل العدلي. كنولي كنطلبو عبر الانترنت وكناخد واحد الرقم تاع التتبع نتاع السجل العدلي اللي كنتتبع به هذا السجل العدلي فين وصل. تقريبا تاخد البروسيدور اقل من 12 ساعة باش يكون السجل العدلي واجد ومطبوع وموجود. المهم انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش تاخذوا السجل العدلي عبر البوابه الالكترونيه. كنتمنى باش يعجبكم هذا الفيديو وباش ديروا لايك وسبسكرايب ودعمونا مزيان في هذه القناه باش تاخذوا معلومات جديده. كما كتلاحظوا اخواني اخواتي، هذا هو الرابط اللي غادي نشوفوا في هذه الصفحه. هذا هو الرابط باش نطلبوا السجل العدلي. غادي نحاولوا ناخذوا الرابط ونفتحوه النافيغاتور ديالنا كالتالي. ناخذوه نحطوه في النافيغاتور هنا. هذا الرابط نتاع اللي هي البوابه الالكترونيه لطلب السجل العدلي غادي تلقاوه في التعليق اسفل. غادي نحطو لكم في التعليق. من بعد ما كندخلوا لهذا الرابط تلقاو بلي هنا المملكه المغربيه وزاره العدل الشباك الالكتروني لطلب السجل العدلي. بالنسبه لهذا الشباك الالكتروني لطلب السجل العدلي ممكن نستعملو باللغه العربيه او الفرنسيه او الانجليزيه او الاسبانيه. وكينقسم كذلك لبزاف تاع الاقسام. كاين القسم الاول هو تقديم الطلب، الا بنقدم الطلب، وكاين متابعه الطلب، يعني فايت اللي قدمت الطلب تنتابع الطلب ديالي فين وصل. وكاين دليل المستعمل باش نعرف كثير على هذه البوابه الالكترونيه. وكذلك كاين هنا واحد تعلق بتطبيق على الاندرويد اي جاستس موبايل. هذا واحد التطبيق ممكن تتبع به هذا الطلب ديالي عبر الهاتف النقال، اي ممكن تيليشارجيه من بلاي ستور. حنا المهم عندنا دابا غادي نوريكم الطريقه كيفاش نقدموا الطلب ومن بعد نشوفوا كيفاش نديروا متابعه الطلب. بالنسبه لتقديم الطلب تناخذوا هذا تقديم الطلب، تنوافقوا الشروط وكنحددوا مكان الميلاد اللي هو في المغرب او خارج المغرب. تنديروا بدء العمليه. من بعد كيدوز لهاد الصفحه اللي هي تاكيد باش يعرفنا بلي حنا ماشي روبو. غادي ندخلو هاد الرقم اولا هاد الرمز ومن بعد نديرو الخطوه التاليه. من بعد ما درنا الخطوه التاليه كندوزو الصفحه الرئيسيه للطلب اللي هي غادي نعمرو المعلومات الشخصيه ديالنا، منها الاسم العائلي ناخذ شي اسم حنايا فقط باش نوريكم هاد الطريقه. ناخذ هكذا فلاني. اسم الشخصي ناخذ شي اسم شخصي هنا. ناخذ كذلك هكذا اسم الاب الكامل. تناخذ الاسم الاب تاعنا الكامل، مثلا ناخذ حنا فقط هذا فقط باش نوريوكم كيفاش الطريقه نتاع الطلب تاع السجل العدلي عبر البوابه الالكترونيه. نعمرو الاسم تاع الام الكامل. ناخذ الاسم حنا للتذكير فقط. حنا كان نديرو هذا غير باش نبينو كيفاش
هما أسماء حروف مستعارة. تاريخ الازدياد، حددو شي تاريخ الازدياد، مثلا هكذا. ناخدو مثلا الجنس، تنحددو الجنس ديالنا. الحالة العائلية مثلا ناخدو عازب مثلا، تتحدد الحالة العائلية ديالك. المهنة، المهنة كل واحد المهنة ديالو، ممكن نكتبو مثلا طالب مثلا، نكتبو طالب. بالنسبة للمكان الازدياد تنختارو المكان تاع الازدياد، مثلا هنا ناخدو مكان الازدياد نختارو مراكش هنا. الجماعة مراكش المدينة. الجنسية مغربية بطبيعة الحال. رقم البطاقة الوطنية غادي نقوم بإدراج رقم البطاقة الوطنية بالنسبة لمراكش. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. مزيان. بطاقة تعريف بيومترية طبيعة الحال، بيومترية نعم. البريد الإلكتروني غناخدو بريد إلكتروني مستعار كذلك. كندخل البريد الإلكتروني وكنزيد نأكد بأن البريد الإلكتروني مهم بزاف، لأن كيصيفطولك فيه الرمز نتاع التأكيد ديالك، و كيصيفطولك فيه كذلك هذاك الرمز التأكيد اللي ممكن تتبع به واحد الرابط. يصيفطولك هاد الرابط باش تتبع به الطلب ديالك. بالنسبة للرقم الهاتف غنديرو شي رقم هاتف مستعار. غادي نعاودو ناخدو الدولة المغرب بطبيعة الحال، العنوان بالمغرب أو بالخارج، الدولة المغرب. المدينة ناخدو مدينة مراكش، المدينة اللي كتقيم فيها. هذا العنوان ديالك غادي تملأ هاد الاستمارة بالعنوان ديالك. ناخدو مثلا هنا غادي ناخدو مراكش. الجماعة أو الإقليم أي المدينة، مراكش المدينة. ناخدو مراكش المدينة. العنوان ندخل العنوان ديالنا اللي عندنا في البطاقة الوطنية، مثلا رقم حنا قمنا بإدخال واحد العنوان المستعار. الرمز البريدي كذلك هو ولا داخل في العنوان، يعني ضروري باش ندرجو هداك الرمز البريدي. الرمز البريدي نتاع مدينة مراكش كما كنعرفو الرمز البريدي نتاع مدينة مراكش نديرو 40,000. بعد ما عمرنا هاد المعلومات، المعلومات الضرورية فقط اللي خصنا نعمرو هي اللي فيها هاد النجمة الحمراء. أما الخانات اللي مفيهاش النجمة الحمراء فهي ماشي بالضرورة. تناخدو الخطوة التالية، كندوزو الخطوة التالية اللي هي كنتظرو باش
يجوز لنا الخطوة التالية. الخطوة التالية هي تحميل المرفقات. يعني المرفقات، شنو هما المرفقات؟ هو نسخة من البطاقة الوطنية من جهة الصورة، ونسخة من البطاقة الوطنية من جهة الخلفية. يفقني نحاول ناخد واحد الصورة للبطاقة الوطنية ديالنا وندخلوها هنايا في هاد المكان. حنا مثلا ناخدو هكا، ناخدو انا فايت لي عملت واحد الصورة من البطاقة الوطنية، غادي نقلب عليها فين حطيتها تقريبا. ها هي، هذه من جهة الصورة، والاخرى من جهة الخلفية. غنعاودو من الجهة الخلفية. من بعد ما كندخلهم من هاد الجهتين كندير خطوة تالية، تنتسناو بين ما الموقع كما كتشوفوا في التحت هو كيتشارجاو هاد النسخ نتاع البطاقة الوطنية. حنا كنتظروا بما يتشارجاو هاد النسخة البطاقة الوطنية كندوزو للتأكيد. كما تشوفوا إخواني أخواتي، بعد ما قمت بتحميل الجهتين أو نسخة من البطاقة الوطنية، كيطلع ليا المعلومات ديالي كالتالي: الاسم العائلي والاسم الشخصي، الاسم الكامل للأب، الاسم الكامل للأم، تاريخ الميلاد، الجنس إلى آخره. كاع المعلومات اللي قمت بالإدخال ديالها، كذلك المرفقات. هنا بالنسبة للتأكيد، السجل العدلي وثيقة سرية وشخصية لا يمكن، يعني هاد تيأكدو لك بأن السجل العدلي وثيقة سرية وشخصية ميمكنش يعطيوها لأي واحد إلا مكنتيش نتا حضرتي بالبطاقة الوطنية ديالك، وصرحوا بأن المعلومات التي تم إدخالها صحيحة. المهم حنا مغاديش نصرحو بلي المعلومات بلي تم إدخالها صحيحة، غادي ندوزو للخطوة التالية. ولكن ضروري تيبان ليا التصريح نتاع ان المعلومات صحيحة. حنا فقط بينا نديرو واحد ديمونستراسيون باش نوريو الناس كيفاش يتم طلب السجل العدلي عبر الانترنت وتوفر الوقت ديالك. المهم بعد عملية التأكيد كدوز لكيفية تسليم الوثيقة. هاد كيفية تسليم الوثيقة كتحدد المحكمة اللي نتا كترغب باش تسلم فيها الوثيقة ديالك. مثلا الا كنتي نتا المحكمة الابتدائية لمدينة مراكش هي الأقرب ليك، تحدد ليهم بلي أنا بغيت نتسلم هاد الوثيقة في المحكمة الابتدائية لمدينة مراكش. إلا كنت المحكمة الابتدائية اللي قريبة ليك نتاع مدينة أخرى، كتعطيهم الاسم نتاع المحكمة الابتدائية اللي قريبة ليك باش تسلم فيها الوثيقة ديالك. ومن بعد كيجيك واحد التأكيد في العلبة الإلكترونية ديالك. واحد التأكيد كالتالي كيكون تأكيد نتاع الطلب ديالك للسجل العدلي، كيكون مرفوق بواحد اللين. كما نخبر بكم أنه يمكن تتبع مآل الطلب عبر نفس البوابة. يعني إلا كليكيت هنا سيعطيوني تتبع نتاع مآل نتاع الطلب ديالي فين وصل. ممكن ندير واحد التجربة. بعد ما كليكيت على هاد الرابط تياخدني بطبيعة الحال تلقى بعد ما تنكليكي على داك الرابط تلقى بان رقم الطلب تيدخل اوتوماتيكمون، البطاقة الوطنية كذلك تدخل اوتوماتيكمون. تندير الدخول وكيعطيوني ستاتيو نتاع الطلب ديالي فين وصل. هاد الطلب درتو هادي تقريبا اسبوعين تقريبا. انه درتو بواحد اقل من 24 ساعة كان السجل العدلي ديالي واجد. مشيت خديتو، خلصت عليه فقط 10 دراهم في الشباك نتاع تسليم السجل العدلي. تنعطيهم رقم الطلب اللي درت عبر الانترنت وتيعطوني السجل العدلي.
فقط تخلص عليه 10 دراهم، كتوفر الوقت باش تمشي واحد النهار حتى للمحكمة الابتدائية وتطلب هذاك السجل العدلي، وتعاود ترجع ليوم آخر ولا يومين بعد يومين باش تاخد السجل العدلي. هاد العملية كتوفر علينا بزاف وكتمكننا باش نقتصدو الوقت ديالنا، وباش ما نضيعوش الوقت ديالنا اننا نمشيو المرة الاولى ونمشيو المرة الثانية. نمشيو المرة الاولى ونمشيو المرة الثانية، يعني باش نربحو الوقت ديالنا. كاينين وسائل جديدة بدات تدمجهم الدولة في جميع القطاعات، يعني في قطاعات العدل، في الصحة، في بزاف تاع القطاعات، باش توفر الوقت نتاع المواطنين. وكنتمنى باش تكون عندهم هاد الوسائل اللي دمجات الدولة تكون عندهم فعالية كبيرة باش نستافدو منهم. كما قلنا البوابة الإلكترونية، كنرجعو للبوابة الإلكترونية، هي هادي. كاين متابعة الطلب، اما كنمشي عبر الايميل اللي ترسل ليا وفيه الرابط نتاع تتبع الطلب ديالي، ولا كنجي متابعة الطلب تندير الولوج وكندخل معلومات رقم الطلب اللي تيكونوا صيفطوه ليا في الايميل، ونوع ورقة التعريف اللي هي بطاقة تعريف وطنية ورقم بطاقة تعريف وطنية، وكنقوم بالدخول وكيعطيوني بأنه واش تعطوني لي ستاتيو ديالو بانه داز من عند رئيس النيابة، توقع من عند رئيس النيابة، توقع من عند المهم تعطوني لي ستاتيو ديالو كيفين وصل، وحيت تيكون جاهز للتسليم تيكتبوا لي بان السجل العدلي جاهز للتسليم.